بسم الله، السلام عليكم، صباح الخير عليكم، مساء الخير عليكم خاوتي، تحياتنا لكم. جبنا لكم سلعه في الشبوبي اللي هي تاع سفاريكو، راح تكون في الشبوبي، راح تساعدكم بالبزاف اللي هو سيبور بول، وراح تساعدكم بالبزاف في رمضان هذا. على بالي باللي جد عملية في الشبوبي، ما قالتهاش الحاجة مساميتني، قالت لكم الشبوبي. هاي كي دايرة، كاينه في ال transparent بوه، كاينه في ال transparent وكاينه في الالوان. قالت لك الحاجة في الشبوبي اللي جابتنا هادو les kits تاع la tarte، هكذا وهكذا، هذو تاع les tartes. زيد نوصيكم، جبنا لكم ال chope هذا في هذا ثاني في الشبوبي، هذا في الشبوبي كريستال به بال sous-plat تاعو، وكاين deux pièces هكذا، deux pièces هذو deux pièces. وجبنا لكم بوله هذه ديروا فيها سلاطه، ديروا فيها كذا كذا، عندك ما ديري يا مدام. الشبوبي ثاني 10000 و deux pièces ب 10000، 60000. بابا قالوا لك 55، روح يعطيوك 5000، روح دوك يعطيوك 5000. زيد اعطي 5000 صار الشيخ هذاك عايش. زدنا جبنا لكم منظمات هذه في الشبوبي ثاني، هاي اللوز، اللوز يحضر. اوقات العمل من 4 تاع الصباح 6 تاع العشوة. هذيك 45، هذيك 25. هذه منظمات الدرج ثاني في الشباب، داخل موديل جديد سفاري كوك. عندنا ثاني la série هذه تاع ال chope 3 pièces cristal، هذو ثاني في الشباب. هذه دايرة، هذه سلعه جديدة. زيد نديكم plat هذا ثاني في الشباب، اعطيه 5000 للشيخ هذاك. هذا ثاني plat في الشبوبي، plat حوته اخويا، sous-plat حوته تاع السلاطه تاع les fruits تاع كذا. زيد porte-cuillères تاع الفريزه ثاني راهي متوفرة من فوق سيليكون، هاي كي دايرة porte-cuillères. هذه ثاني كاس كريستال 4 pièces ثاني راه متوفر. زيد نروح ندير la série هذه 4 pièces تاع les épices تاع détox تاع ديري فيها واش بغيتي يا مدام، 4 pièces ب 10000. زيد نديكم معايا série louche هذه ثاني متوفرة تاع البطة sous-plat. نزيد نروح لهيه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ال friteuse راهي متوفرة بقوة، friteuse راهي متوفرة هذه الروج، توصيل 58 ولاية، أصحاب الجملة يتصلوا بالخاص. فيها 4.5 لتر يعني 5 لترات، فيها 1000 واط، كاين اللي يسقسي على الواط، فيها 1000. زيد سامحيني مدام. زيد جبنا لكم الطواجن والبريق وكذا ومن ومن هي، بلا ما نقول لك مدام هذا راهم متوفرين. هذو يطيبوا القدرة اللي طيب، كاين هكذا كاين هكذا كاين كذا كاين، سامحيني مدام، كاين الطاجين هذا spécial تاع السخانه، كلشي كاين هكذا كاين هكذا كاين هكذا. كاين la série تاع les chopes هادو عندي من نعت لك مدام، انا تزرت لي انا صعرف تلفت لي. كاين la série 7 pièces هذيك دوك يجي يقول لك ارواح دير تيكطاج لهنا. كاين la série 7 pièces هذه راهي promotion solde، يعني 7 حبات، 6 هكذا واحدة كبيرة وبوله تاعها السعر تاعها 55,000، هذه راهي solde promotion. زيد الكاس تاع التاي وكاس تاع الماء وكاس تاع السخانه راه متوفر ثاني في الشباب، السعر تاعو 35,000. هذا تحطيه في النار في la glace ديري وين بغيتي يا مدام، هذا بال garantie. كاين هكذا وكاين موديل خفيف. القصعه هذه ثاني في الشباب، كاين اللي تعجبكم على بالي واللي تعجبكم بزاف مدام. القصعه ميلامين هذه موديل جديد، السعر تاعها 120 في الشباب. الله يبارك شباب، كيما العود، قصعه كيما العود، السعر تاعها 120. بوله، واخيرا دخلت البوله، مولاها قال لك ما قدرتش نستغنى عليها في رمضان. هذه البوله راهي ولات من دار جديد، bol بيتزا ديري فيها macédoine ديري فيها، هذه ما عندهاش في الدار مدام، ما عندهاش في الكوزينة راح تتعب، راح تتعب على بالي بلي راح تتعب. اللي ما عندهاش la cuisine راح تتعب. جبناها وفرناها كي عاد رمضان، ها stock في الشبوبي عندنا منها بقوة. اصحاب الجبنة ماذا بهم يتصلوا بالخاص. القرعة تاع الزيت هذه متوفرة 10000 8000 6000. زيد خاوتي الله غالب ما عنديش كنزيد نعتكم، عندي سلعه جديدة في الشباب، الله غالب ما عنديش كنصور لكم.